الحلقة استوت وبقت جاهزة مع حسناء الشاشة لوجين عمران. تلاقي العجينة بتكون طرية من جوا، crispy من الأطراف. جوعتيني. ليلى عندي بالبيت حصريا على وياك. أخذتيها من طرف لساني. شوفي طريقة مختلفة تماما عن المقلوبة المعتادة، بس أنا بحبها كذا.